معايا جلابه بالرانده 250 درهم. شوفي راه داكشي. وشوفوا لي انا نقرب لكم ديال الدار. هنا كتجي قبل الرشمه صغيره، هذه رشمه كبيرة كتجي بالرانده حتى هي ما شاء الله نفس الرشمه. voilà بلاتي شوفوا لي تبارك الله. نفس الرشمه. غزاله هذه عاطيه العين البنات، 250 درهم. حتى هي 250. 250 درهم بالطرز الرانده البنات، غتاخذوا حتى هذه غير ب 250 درهم. والثوب تبارك الله هذا كريب. voilà شوفوا الخدمة هذا بالعقيق. العقيق. شوفوا معايا ما شاء الله. تبارك الله. وفصيله مخزنيه وراه فيها جوج طايات. هاد الجلابه هذه البنات حتى هي كتجي بالعقيق ما شاء الله. شوفوا ليا حتى هي في صاله مخزنيه. هاد الجلابه هذه غتاخديها اليوم غير ب 250. السلام عليكم متتبعات قناة غزاله بريستيج، مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. البنات اليوم كنتواجدوا في سباته، الناس ديال سباته تحية كبيرة لكم البنات. ما شاء الله اليوم جينا عند تيسر فاشن اللي تبارك الله ما شاء الله، خصوصا دابا بمناسبة اننا مقبلين على الذكرى مولد النبوي كنبغيو هكا جليلبات. اليوم جليلبات الخيال العلمي بثمن غيصدمكم، يعني 250 درهم غتاخدي جلابه بالرانده غزاله ما شاء الله. اول حاجة غنبدا لكم العنوان قبل ما نبداو الفيديو البنات. سباته كيف ما قلت لكم شارع الداخلة البنات، هذا شارع الداخلة راه قريب ليهم terrain بو محمد. اللي ما عرفاش تواصل معاهم في الرقم اللي كاين في الفيديو، غادي يصيفطوا لكم localisation نجيبكم حتى المحل واجيو معايا تشوفوا ما شاء الله البنات. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هادشي عندك غزال، ولكن كلشي على الاثمنه. انا راه باقا حتى لدابا مصدومة من الاثمنه، راه ما يمكنش. اللي دخل كيتصدم في الاثمنه. للتذكير هادشي انت خادماه، يعني خياطة voilà ما شاء الله. كنفصل بيديا. بالنسبة للخدمة ديال الدار كنتي شفتي شفتها داكشي voilà الخدمة ديال الدار، ماشي داكشي السواقي، ماشي القيطان، ماشي انت الطريسنا ترقاق. اييه مثلا شوفوا هاد الجلابه هادي نقولوا لهم الثمن ولا نخليو حتى نشوفوا الماركة. 250 درهم زربتي عليه ضربه خايبة. 250 ما شاء الله. شوفوا لي وكاين حتى اللي بالرانده، اللي بالرانده واللي بالطريسنات كلشي 250. البنات اليوم فيديو غيحمقكم انا متاكدة. اللي باقا ما خداتش الذكرى المولد النبوي جلابه هذه الوجيبة وهذه الفرصة من هنا. هذا المحل هذا غتولي هو اللي تقضي من عنده وغتولي هو اللي تلبسي من عنده ان شاء الله. ان شاء الله. بالنسبة للجملة قلتي لي كيديروا حتى الجملة voilà ان شاء الله. للجملة والتقسيط التوصيل كاين جميع المدن. نقص واحد شوية مازال يعني 250 وغتزيدي تقصي من 5 البياسات وغير من 5 كلشي. الله يعطيك الصحة. نبداو ان شاء الله مع اول موديل. خليكم معايا البنات شوفوا هذا الفيديو ضروري توجدي لي بالراد ديالاتي وانت كتفرجي اختي ما يمكنش. يلا نبداو ان شاء الله على بركة الله. غنبداو باول موديل. هاد الجليبه هادي اللي لابسه لينا هاد المانكه هادي تبارك الله عليها ما شاء الله. بالنسبة لهاد الموديل هذا بالعقيق. العقيق شوفوا معايا ما شاء الله. تبارك الله. وفصيله مخزنيه وراه فيها جوج طايات 1 و 2. كاين عندك 1 و 2 دبدوبات. voilà انا دبدوبه راه دايرة الدبدوبات غيلبسوا اختي. شوفوا ما هي قدي. تبارك الله. شوفوا لي ما شاء الله هذه عندك هاد الفصاله، يعني عندك هاد العبار كاين ما شاء الله. تقريبا نقولوا 3 XL 3 XL voilà 3 XL. يلا شوفوا لي تبارك الله البنات. هذه كتجي جلابه مخزنيه بالحجيرات بالعقيق voilà ما شاء الله. اييه ما شاء الله. بالنسبة لهذه القياسات اللي فيها، القياسات فيها 1 و 2 فيها يعني مولات من 27 حتى 33، من 27 حتى 33 في الصدر voilà. ممكن حتى اكثر، كاين شي قياسات اللي عندك فيهم حتى 34 ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديال هاد الجلابه 250 درهم البنات. مرحبا. هاد الجلابه هادي شوفوا معايا 250 درهم. الخياطة البنات ديال الدار voilà. ديتي راه انا اللي واقفة على ما شاء الله، ماشي شاريه معمل ولا ماشي ديال المعمل البنات. الخياطة ديال الدار غتاخذها 250 درهم تبارك الله ما شاء الله. وكاين فيها اللوينات، اجيو تشوفوا معايا اللوينات. كاين هاد ال nude هذا ما شاء الله البنات. هاد اللوين هذا شحال كيحمق شوفوا معايا. هادي النيت راه واقيلا 3، هادي 3 XL voilà. هانتي حيت دابا بهاد المخزنه راه ممكن تلبسوا 3 وتلبسوا 2. واو شوفوا لي عاوتاني هاد ال vert menthe ولا ال vert eau. شوفوا تبارك الله كتجي غزاله البنات غير ب 250 درهم. جا اختي خدي جلابتك. غادي ندوزو الله يبارك فيك. غندوزو الموديل الثاني. غندوزو الموديل الثاني. شوفوا معايا هاد الجلابه هادي البنات حتى هي كتجي بالعقيق ما شاء الله. شوفوا ليا حتى هي في صاله مخزنيه. هذه مخزنيه voilà. الصاله مخزنيه. بالنسبة لهذه الثوب. هذا توب كريب. الكريب. ماشي روزه وماشي crêpe de soie، ولكن كريب مخير، ما تيحب ما تيشرب ما حتى شي حاجه. كتجي فيها هاد الرشيمه هنايا بالعقيق وهنايا ما شاء الله، ونازلة كاملة بالملاقيه بالتنبات بالعقيق المهرس. voilà، حتى هي في صاله ديالها مخزنيه، كتجي رائعة البنات ما شاء الله. بالنسبة لهذه القياسات اللي كاينين فيها؟ نفس القياسات اللي في الاولى، كلشي voilà. فيهم نفس القياسات، ال un و deux. ال un و deux، يعني كاين فيها الصغار وكاين فيها الكبار. وبالنسبة للثمن؟ دائما 250. 250 درهم البنات. هاد الجلابه هادي غتاخديها اليوم غير ب 250 درهم، وفيها لوينات، كاين فيها جوج لوينات، كاينه هادي اللي وريناكم وكاين فيها هاد ال noir اللي كيجي بال vert. شوفوا معايا، غزاله البنات ما شاء الله. شوفوا لي العقيق، الثمن 250 درهم. القياسات كيف ما قلنا كاين فيها جوج ديال الطايات اولا جوج ديال القياسات، ال un و deux. ال un كنقصدو بها كتلبس من ال M حتى ال XL، وال deux كنقصدو بها من ال double XL حتى ال 4 XL. وشوفوا معايا البنات هاد الموديل هادي بالراندا، شوفوا لي تبارك الله، كتجي حتى هي دائما نفس الفصاله مخزنيه، كتجي الراندا نازله حتى لتحت ما شاء الله. ودايره في الجناب كامله. اي، وبالنسبة لهذا واش طرز؟ لا، هذاك رسم. هذا الرسم. هذاك. voilà. ما تيطيش. ما شاء الله، اي واخا كيتصبن البنات ما كيطيح. شوفوا معايا. machine à laver، انا ملي خدمتو صوبت l'échantillon تنحطو في la machine à laver عاد باش. ما شاء الله، شوفوا لي تبارك الله، كتجي غزاله اللون بعدا ما شاء الله. هاد l'orange هذا غزال، خدمتيه لينا هنا بالخضر. بالخضر. voilà. بالنسبة لهاد الجلابه هادي قلتي لي كاين فيها جوج الموديلات، كاين هذا خيطه هكا كل بالراندا. بالراندا، وكاين بالطريسنات بحال هاد اللي عندي. كاين اللي بالراندا وكاين هكا اللي كتجي نازله بالطراسن، يعني كل وحده وعلى حسب الذوق ديالها. بالنسبة لهذه القياسات حتى هي كاين فيها من ال M حتى ل 4 XL البنات. ما شاء الله وافيه كيف ما كتشوفوا، مخزنيه كتجي الفصاله ديالها. انا راك شفتي، راه شفتيني هذا وهي تبارك يعني الله. هذا من المحل، ماشي قيست عليا ولا شي حاجه، لابسه من المحل. ما شاء الله، لا وافيه في العبارة البنات، يعني 4 XL غتلبسها وانت مرتاحة. بالنسبة لهذه الثمن ديالها؟ دائما 250 درهم البنات، جلابه ديال الراندا. شوفوا معايا، جلابه بالراندا 250 درهم. ما شوفي راه داكشي. وشوفوا لي، انا نقرب لكم ديال الدار، هنا كتجي كيف ما قالت لنا بالرسم اللي غتمسي هذا غتمسيه. 3D، انتم راه 3D البنات ما شاء الله. رشيمات كتبان بحال طرز وهي راه مرسومه ما شاء الله، غزاله كتحمق، وفيها اللوينات تبارك الله. كاين هادي وكاين ها انتم هي ملبوسه هنايا. شوفوا معايا هاد ال bleu jean فنه ما شاء الله، نازله دائما بالراندا والضريس، ها انتم في القب، وحتى بالنسبة للكميمات باينة الخدمة ما شاء الله. ها انتم الخدمة ديال الدار، كنعاود نقولها لكم، ماشي ديال المصانع البنات، ماشي ديال المعمل، وتبارك الله فيها اللوينات. نشوفوا اللوينات، كاين هاد الصفيفر هذا، كيف ما قلت لكم بالنسبة للوينات البنات كاينين نفس اللون، غتلقاو يا اما بالطراسن يا اما بالراندا ما شاء الله. شوفوا اللي كاين هاد الصفيفر هذا، كاين هاد ال jaune moutarde، شوفوا معايا، وكاين عاوتاني هاد bleu jean. فيها تبارك الله لوينات. انا كنوريكم screenي وتواصلوا مع الارقام اللي كاين في la vidéo، توصيل جميع المدن. voilà، راه هاد اللوينات كيف ما كاينين في الطراسن كاينين حتى في الراندا، ومازال غيدخلوا لوينات جداد ان شاء الله. ان شاء الله. شوفوا لي هاد اللوين هذا حتى هو كتجي غزاله تبارك الله. شوفوا معايا هاد اللوين البيج، حتى هاد البيج رائع صراحه. شوفوا بالراندا دائما كتجي وافيه في العبار، اهم حاجة البنات وافيه في العبار تبارك الله. وكاين هاد اللوين هذا، شوفوا لي هاد الشويبي هذا بال rose ما شاء الله. واخر لون هو هاد المرتديل هذا، باقي مازال. شوفوا لي تبارك الله، كاين هاد المرتديل وكاين هاد ال rose bébé، هاد ال rose bébé بال gris. شوفوا لي جلابه البنات بالراندا، غتاخدي جلابه بالراندا وبالصباغه. الصباغه. voilà، كتبان بحال الطرز 3D. اللي كتقيسيها في الملمس ديالها، شوفيها. 250 درهم، جيبي 250 درهم وجي اختي تاخدي الجلابه ديالك. شفنا الجلابه اللي قبل الرشمه صغيره، هذه الرشمه كبيرة كتجي بالراندا حتى هي ما شاء الله نفس الرشمه. voilà بلاتي، شوفوا لي تبارك الله. نفس الرشمه. غزاله هذه، عاطيه العين البنات. وتا بالنسبة للراندا قلتي لي كاينه الراندا اللي رقيقه وكاينه الراندا اللي كبيره. اللي رقيقه وكاينه الطراسين وكاينه بالعقيق. voilà، راه حتى الراندا البنات راه كتجي مختلفه، كاينه هاد الزواقه هذه اللي رقيقه وكاينه هذه اللي لابسه لينا المانكان ديالنا ما شاء الله كتجي غزاله. دابا البنات تخيلوا معايا هاد الجلابه هادي اللي بالراندا 250 درهم، راه ما يمكنش اختي. والراندا في الجناب ما شاء الله، دايزه كاملة. ها انتم دايزه كاملة بالراندا ما شاء الله، والضريس اختي في الكميمات والضريس في القب على حقو وطريقو، والخدمة نقية ماشي ديال السوق البنات نهائيا ما شاء الله. فنه توب كريب دائما، القياسات هما مرحين اختي حتى 4 XL تبارك الله ما شاء الله. يعني البنات هذه هوته، ولكن كيف ما كنقول لكم دائما ال qualité الثمن مناسب. انا هادشي اللي تسالوني من انايا في القناة ديالي، وتبارك الله ما شاء الله صراحة ابدعتي. انا شفت تبارك الله الجليلبات كيحمقوا، مازال ان شاء الله غنوريكم موديلات كثيرة بحال هذا الموديل هذا اللي لابسه لينا هاد الماركة هادي تبارك الله موديلات كثيرة. هذه 250 درهم، جي اختي خديها، فيها لوينات بطبيعة الحال، فيها هما اري لينا لوينات، فيها كاين هاد لابسه في الخدمة هذه كتبقى غير في ال noir، الرشمه والراندا اللي كتبدل، وكاين فيها لون اخر واحد ال rose ياك. شوفوا معايا ما شاء الله هذه عاوتاني هذه voilà هذه بالعقيق، بالعقيق ونفس الرشمه. شوفوا لي تبارك الله، اللي بغات بالعقيق اللي بغات بالراندا كلشي كاين تبارك الله، حتى التراسن كاين، وكاينه حتى الراندا اللي رقيقه اللي كتبغي شي حاجة خفيفة. تبارك الله دايزه كلها دايرة، هانتوما نازل الدرس من الجناب كاملة تبارك الله ملاقيه بالراندا. وكاين هذا الموديل هذا عاوتاني غزال، شوفوا معايا هذا الموديل ديالها، هذا بقات فيه كمية قليله. شتي هذه ولكن نعاودوا مورا العيد، هذه غير بالطراسه النازلة كاملة وفيها هذه الرشمه معمره بالعقيق، جات غزاله هذه حتى هي. حتى هذا تبارك الله لقات اقبال كبير ما شاء الله. قلتي لي هذه. وكاين هذا اللوين هذا كيحمق. بالنسبة لهذا واش كاين فيه الراندا حتى هو؟ كاين غير باقي ما دخلش. voilà مازال البنات راه تبارك الله انا حيت كنخدم بالكثرة. وشوفوا بعدا العرض، شوفوا معايا بعدا العرض البنات، سرحي معايا. شوفوا تبارك الله الجلابه قداش في العبار، غير باش تعرفوا بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شي حاجة اللي تكون عريضة تبارك الله راه حتى 4 XL البنات، و4 XL راه كتلبسيها وانتيا مرتاحة. هانتوما راهي براسها لابساها لينا، شوفوا ليا يعني لابسه انا من المحل ماشي voilà. هانتوما شوفوا ليا البنات كتجي غزاله في اللبسه ما شاء الله. الدبيديبات اللي كيبغيو هكا شي حاجة عريضة ومن خويا راه اختي تحية للدبدوبات اختي راه زين. شوفوا لي البنات عاوتاني هذا الموديل هذا ما شاء الله، هذا كيجي بالطرز ديال الرباطي والراندا. لا ماشي الراندا، هذا الراندا في الجناب في القب والكمام. اييه كاينه الراندا في الضرس، اييه في الكميمات voilà ما شاء الله. هذا bombé ماشي داكشي اللي معمر ولا اييه مطروزه حتى كتولي bombé هكا. غزال هذا الموديل هذا حتى هو ما شاء الله. شوفوا لي مش حاجة ما ضيعش داكشي. شوفي ما تقوليش هذه 250 درهم، لا حتى هي 250 درهم بالطرز والراندا البنات غتاخذوا حتى هذه غير ب 250 درهم. والثوب تبارك الله هذا crêpe. voilà شوفوا الخدمة، انا نشوف انا نقرب لكم باش تعرفوا les détails وتشوفوهم. شوفوا la finition، شوفوا لي الخدمة ما شاء الله. يعني ماشي كنقول لكم بهذا الثمن وشي حاجة سواقيه، بالعكس البنات شي حاجة ديال الدار مخدومة في المحل تبارك الله. كاين فيها اللوينات، كاين فيها اللوينات، كاين حتى هذا اللون هذا. شوفوا لي ها انتم هذا اللون هذا كيفاش كيجي دائما الراندا ما شاء الله. شوفوا لي البنات تخيلي معايا هذه ب 250 درهم ما شاء الله، نازله حتى لتحت الخدمة. voilà شوفوا لي تبارك الله القياسات حتى هي نفس الشيء. لا هادو لا فيهم ال L فيهم ال XL فيهم ماشي مزاني لا، ولكن تالين حتى ال double. كاين فيهم باقي فيهم حتى ال double، كاين حتى ال double XL 3 هادو ال double XL، ولكن 3 قلتي لي شي حاجة قليله. voilà المهم تواصلوا معنا على الارقام اللي كاين في la vidéo، تواصلوا معنا voilà تقول لكم اللوينات اللي كاينين وتقول لكم حتى القياسات اللي كاينين ما شاء الله. غزاله هذه حتى هي كتجي دائما كيف ما قلت لكم بالطرز وبالراندا وغير ب 250 درهم. واجيو تشوفوا معايا اللوينات البنات. كاين فيها عاوتاني هذا ال violet هذا، شوفوا ليا ما شاء الله كتحمق. كاين هذا ال marron هذا فيها تبارك الله اللوينات. كاين فيها ال orange ما شاء الله 250 درهم. هادو الكمية هادو كمية محدودة البنات. شوفوا لي تبارك الله بالطرز وبالراندا 250 درهم اختي. والسلعه كيف ما قلت لكم الخدمة ماشي سواقيه نهائيا البنات، ديال المحل تبارك الله ما شاء الله. التوصيل كاين دائما جميع المدن، القياسات كيف ما قلنا حتى 3 XL. بصح المهم دابا البنات لان دابا ما بقى والو للذكرى المولد النبوي، فالناس اللي قرابين لكازا من الاحسن يجيو للمحل. ورا العيد ان شاء الله غتحلوا معاياش. كندير السيمانة. سيمانه، يعني سيمانه ورا العيد ان شاء الله راه غادي يكون توصيل ان شاء الله، وغادي يكون جميع المدن، وغيكونوا اشكيلات اخرين. ومازال تبارك الله كتوجد ليكم. يتصلوا بيا ونصور ليهم. عندي حتى ديال 200 ديال 200، شي قنيضرات شي. voilà، راه عندها جلبات كيبداو من 200 درهم تبارك الله. بحال دابا هنايا هادو كاملين قلتي لي شحال؟ 200. هادو 200 درهم. كاين فيهم تبارك الله نيت لي بالراندا، موديلات. شوفوا البنات جيو ما غتندموش. البنات وصلنا للنهايه، غندير لكم قبل واحد الجولة باش تشوفوا تبارك الله راه ما كاينش غير هادو ديال 250 درهم، كاينين حتى جليبات ديال 200 درهم. ما شاء الله والكميه كيف كتشوفوا راه كاينه موجودة تبارك الله. هذه خلاص اللي قبيلة شفناها كتجي كتحمق، هذه غير 250 درهم حتى هي. وكاين عندها حتى الشالات البنات، الشالات غير ب 80 درهم، هادو ديال مصر la qualité تبارك الله، شي حاجة اللي غزاله وكبارين ما شاء الله. كاين هاد الجليبات هادو شحال؟ فين هما؟ هادي اللي كاين فيهم هادوك راه هما غيكونوا عارفين الثمن. هادو غير 300، غير ب 300 درهم. شوفوا لي جلابه، عارفين هاد الشيء ما شاء الله. ديال راندا د المرمى، هذيك راندا د المرمى، وهذه صباغه باليد، الصباغه باليد هي حتى هي بالراندا. ما شاء الله كاين موديلات اللي كثيرة راه كدير. كديري بالنسبة للبنات اللي غيبغيو يخيطوا كتخيطي اي نوع بغاو، اي موديل تجيبوا لي نخدموا لها. وحتى الابره الشرقية تبارك الله راه كي كتخدميها. الابره كنخدمها بيدي، يعني كتبغي الوقت، يعني هادشي كله sur commande. يعني ملي كتبغي شي موديل عطي لها وتسخري اللور وغتفاجئك. هذه اللي غنقول لك انا واحد الموديل ديال مولاتو واخا. شوفوا لي عاوتاني البنات هذه بالابره الشرقية خدمتيها تبارك الله مع الراندا، جات هكا نازله لتحت. هذا قفيطين، هذا قفيطين ما شاء الله. غزاله صراحة. شوفوا لي كتجي 3D ما شاء الله. كما قلت لكم اي حاجة بغيتوها راه غير كتواصلوا معاها كتخدم لكم اي موديل. واش كديري حتى القفاطن والتكاشط؟ قفاطن وتكاشط كلشي تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي عاوتاني هذه حتى هي، هذه حتى بالصباغه ب la peinture. شوفوا ما شاء الله كتحمق، رشيمه غزاله. يعني اللي بغات شي حاجة غير تواصل معاها. حتى هذه غير 300. الله يحفظك ما شاء الله. شوفوا اثمنه التاري تعيش ما لقيتش بحالها. لا حيت la peinture كتكون شوية غالية بصح. ما شاء الله غزاله. وتا la finition تبارك الله. ما شاء الله صراحة كلشي عندها غزال وثمن مناسب. عندها حتى les kimonos، واخا بقات شي حاجة قليله في les kimonos هما 200 درهم، حاجة قليله. voilà المهم هاد la partie هادي البنت راه غير ب 200 درهم تجيو تبقشوا فيها. ولكن بقى داكشي قليل ما بغيتش نوريه. وكديري حتى les parfums، كاين les bijoux، les bijoux voilà. غتدخل شي سلعه اخرى في les bijoux مزيان ما شاء الله. شوفوا لي كاين حتى الميكنات السويكات، يعني غتجي غتقداي كلشي، غتمشي كاملة مكموله ما شاء الله. ما سخيناش صراحة الفيديو تبارك الله. كلشي موديلات انا حمقوني صراحة. البنات نضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم.